كتشخر بزاف في الليل، هذا راه مشكل يقدر يشكل خطر على حياتك. بعض الناس كيوقع لهم انقطاع التنفس اثناء النوم لثواني معدوده وبلا ما يحسوا. هذا الشيء ممكن يسبب لهم العيا والنعاس في وسط النهار، حريق ديال الراس في الصباح، ضعف التركيز، وحتى مشاكل في القلب، ارتفاع الضغط وجلطات دماغيه. واهم علامه في هذا الشيء كله الا شي حد كيقول لك باللي كتخنق وانت ناعس، ما تستهنش بالشخير، خصوصا الا كان قوي ومصاحب بالعيا او الاختناق في الليل. سير دير تشخيص بالزربه.